فندعو جميع أصحاب الأحزاب إلى التوبة إلى الله عز وجل ومراجعة أمرهم قبل أن يحل بهم ما حل بأسلافهم من الاشتراكيين والبعثيين. وجماعة حزب الإصلاح جعلوا هذه الآية شعار لحزبهم، وهذا لا يستقيم. فقول الله عز وجل مخبرا عن شعيب: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، إصلاح الناس بالتوحيد والتزام أمر الرب سبحانه وتعالى والإحسان إلى العبيد بعدم تطفيف المكيال والميزان. أما إصلاح الإصلاح فهو في الحقيقة فساد، إذ أن حزبهم يقوم على الخروج على ولي الأمر المسلم، ويقوم على الحزبية المقيتة العصبية. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قاتل تحت راية عمية ينصر عصبية فقتله جاهلية. وتعلمون أن من أهم قواعدهم: نتعاون فيما اتفقنا عليه ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه. وهذه القاعدة تذهب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والنصيحة، وهذا ليس من الإصلاح بل هو من الفساد العظيم. فلا يستقيم دين أهل الإسلام إلا بالنصيحة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والتواصي بالحق والتواصي بالصبر. وليس من الإصلاح تقليد الكفار، وليس من الإصلاح الرضا بالديمقراطية، وليس من الإصلاح الزهد في سنة خير البرية صلى الله عليه وسلم، وليس من الإصلاح الدعوة إلى تفريق جماعة المسلمين، بل هذا من الفساد العريض الذي لا يرضاه الله عز وجل ولم يأمر به رسوله صلى الله عليه وسلم. إذن المسميات إن لم تكن مطابقة للواقع لا عبرة بها. فقد سمى بعضهم الحشيشة بزاد الصالحين أو تنشيط الصالحين أو لقمة الصالحين أو نحو ذلك، وما هي إلا من المخدرات المسكرات. وسموا الخمر بالشراب الروحي، وسموا الردة وقول الزور حرية. فلا عبرة بالمسميات إذا خالفت هدي النبي صلى الله عليه وسلم. ولا يجوز والله جعل هذه الآية شعارا لحزب الإصلاح، كما لا يجوز للمؤتمرين أن يجعلوا شعارهم الخيل معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. الخيل معقود في نواصيها الخير إذا كانت في الجهاد ففي طاعة الله عز وجل، أما الحزبية ليست من الخير في سرد ولا ورد، والله المستعان. فندعو جميع أصحاب الأحزاب إلى التوبة إلى الله عز وجل ومراجعة أمرهم قبل أن يحل بهم ما حل بأسلافهم من الاشتراكيين والبعثيين. وإن كانت الاشتراكية والبعثية تفارقهم في أنها أحزاب كفرية، فهؤلاء أحزاب ضلالة وبدعة. فالتوبة التوبة قبل أن يحال بينك وبين التوبة والإنابة. والله ما يستقيم شأن الشعب بالحزبية أو الديمقراطية، وإنما يستقيم بما استقام به شأن المسلمين قديما، كما قال الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. فطريق السلامة مما يقع في هذا البلد من التخبطات العودة إلى الله عز وجل والإنابة إليه والمتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم والأخذ بمنهج السلف والإقبال على الطاعات والبعد عن المعاصي والسيئات، فإن هناك من يجر المسلمين إلى الهاوية، والله المستعان.